Décrire pour mettre en valeur. Alors, les objectifs qu'il y a juge, décrire une personne d'une manière valorisante, consolider l'emploi de quelques moyens de mise en valeur. Mais إذا بغينا نوصفو شي شخص بطريقة مزيانة، شنو هما الوسائل اللي خصنا نخدمو؟ وهادشي كله غنشوفوه في جو تيان. دونك mettre en valeur une personne, c'est montrer ses qualités. ملي كنبغي نقول شي واحد بلي راه مزيان، خصني نوصف غير الحوايج مزيانين اللي فيه. دونك هادي mettre en valeur، كتكبر بالواحد. فحال في هذاك التكست اللي عندكم الفوق قالك بدر البودور واحد البنت était l'adolescente la plus intelligente، يعني كانت ذكيه. هنا on a mis en valeur l'intelligence ديالها، يعني بينا وصفنا الذكاء ديالها. la plus généreuse، كريمه، الكرم. elle était plus douce que la brise caressante et plus brillante que la lune. Quand elle passait, les gens s'écriaient quelle créature merveilleuse, comme elle est gracieuse. دونك ملي كدوز الناس كيشكروها وكيمدحوا فيها تبارك الله شحال زوينه ما شاء الله عليها، دونك حنينه ايتترا. دونك هادو كاملين مزايا ديال هاد البنت هادي بدر البودور في هاد لو تكست. دونك حنا نشوفو جو روتيان شنو هما الوسائل اللي كنخدمو. Pour mettre en valeur une personne dans une description, on dispose de plusieurs moyens d'expression tels que عندنا les présentatifs فحال c'est elle qui, voilà l'homme qui a، هذه هي اللي، ها هو الراجل اللي. دونك هنا كتتكبر بالشخص اللي كتوصفو. بحال لي سوبرلاتيف elle est la plus، il est le plus. بحال دابا في القسم نقول لك هاد التلميذ هو مثلا ذكي فيهم، il est le plus intelligent. نقول هاد التلميذه هي ظريفه فيهم، elle est la plus gentille. داكوغ. دونك هنا كتكبر بالواحد. كاينين لي كومباريزون elle est belle comme، هذا تقول لك elle est belle comme une fleur، elle est belle comme une je sais pas المهم شي حاجه اللي زوينه بحال. داكوغ. لي فراز اكسكلاماتيف quel beau temps، انا باش كنوصفو مثلا يعني الجو، واه جو شحال زوين. بحال هنايا في التكست في السطر الثالث الاخر ديالو شنو قالوا quelle créature merveilleuse، يا لها يعني من مخلوق جميل. لي ريبيتيسيون يعني التكرار. لينوميراسيون دي كاليتي كتعطي المزايا الواحد واحد مورا الاخر، ظريفه وحنينه وكريمه بحال هكا. لي انتيليجونت، لي جينيروز، لي دوس، كتبقى تعطي مثلا بزاف ديال المزايا. دي اكسبرسيون دانتونسيتي تري تيلمون، وكتخدم واحد العبارات باش كتبين بانها بزاف، يعني ظريفه بزاف. elle est très généreuse. d'accord. tellement généreuse que تقدر تعطيك اي حاجه، يعني كريمه بزاف تقدر تعطيك ماكلتها تكون كتاكلها تقسمها معاك الا شافتك ما عندكش. كاينين هاد الناس هادو. دونك في الوصف خصنا نبينوا هاد المزايا ديالهم. وهذا هو الدرس d'écrire pour mettre en valeur.